نرجع نسحب. يلا اسحبي. طلع لنا ايش اللون الاحمر. يلا ما بصير. اعطيه، اعطيها ليرة. يلا حطيها لنشوف. هلا طبعا باخر شيء لاني العلك كتار رح نصوركم نحن عم نوزعنا على العجيان الصغار وتشوفوا فرحتهم معنا. طلع لنا الازرق، الازرق والاحمر. هات يلا. يوم قلبته كثير صار تنتن. هلا نشوف نرجع يطلع لنا ازرق. شو طلع لنا هالمرة بالحظ؟ يلا ده لسه 3 مرات مشان. لا هي مرة. يلا يلا يلا. احمر. كل شيء احمر. جحت يلا شو؟ لا رجية ايه تمام. حط المصاري. تلاهي تمام. شيلي يا طالعي. احمر. احمر. يلا مرة ثانية. لك كل شيء يطلع احمر. يلا جربي مرة ثانية كمان. لا orange واحمر تنتين سوا. يلا دي هاتي. حظنا كتير، حظنا كتير. يلا دي جربي كمان. يلا يلا يلا. لا شوي ليرة ما يطلع. تري عكس. هيك؟ لا عكس. ايوه انا هيك. يلا يا كمان طالع هلا. اخضر. اخضر؟ هذا اللون لسه اول مرة بيطلع عنا. لسه اول مرة بيطلع عنا. يلا حطي، خدي كمان، جربي. يلا انتي وحظك. طالع هاي. ايه طبت. يلا شيليها ما بصير. احمر. جربي كمان. اخضر كمان، اخضر. حظنا اليوم حلو. او طلعنا كل شوي لونات، مثل اللونات اللي عم بيطلعونا. يلا كمان خدي هاي. وهلا بنقلكم استنونا في فيديو ونحن عم نوزع على الاولاد العلك. تمام.